بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله درس اليوم حرف الجيم والحاء والخاء في دور التعليم الخط الديواني للمبتدئين. هنبدأ إن شاء الله بالتسلسل، كتابة الحرف في بداية الكلام، وبعدين ناخد ارتباطه بالحروف السابقة. خدنا حرف الألف والباء، فهنشبكه اليوم إن شاء الله مع حرف الألف والباء والجيم، طبعا في يعني الأوضاع المختلفة، إذا كان بداية أو وسط أو آخر الكلام. فإحنا بداية في بس ملاحظة، اللي هي تشابه الخط الديواني بخط الرقعة إلى حد كبير جدا، لكن يختلف عنه في حدة المسافات أو الانتقال من حرف لآخر. يعني على سبيل المثال، كان حرف الحاء أو الجيم في خط الرقعة يكتب بهذا الشكل كده، تمام. فنجد هنا في استقامة شديدة، لكن في تقارب في كتابة مثلا الحرف بالخط الديواني، نفس الحرف لكن بالخط الديواني هيكون في مرونة، يعني يقابل الاستقامة هنا تقابلها مرونة في الديواني، لكن يعني في تشابه إلى حد كبير بين الحروف بالنسبة للرقعة والديواني. لكن نلاحظ هنا أن في مرونة في الصعود، في النزول في الجزء الأفقي هنلاحظ أن في انحناء بسيط كده. الانتقال يعني من جزء لجزء بيكون في مرونة أكثر من خط الرقعة والاستقامات الموجودة فيه. ده بالنسبة للبداية. وطبعا عندنا الشكل الثاني اللي خدناه في الرقعة أيضا، اللي هو عارفينه ده، نفس الشيء في الخط الديواني، لكن برضو في مرونة أكثر. وطبعا عارفين الحروف يعني اللي بتكتب يعني اللي تأتي بعد الحرف، إذا كان بالشكل ده أو الشكل ده، اللي هي الحروف النازلة. الحروف النازلة اللي ما فيهاش أسنان، يعني زي الميم والهاء والراء والياء، هناخدها إن شاء الله لما نوصل عندها. بس نشوف كده الأول، نبدأ مرة أخرى. مثلا إذا كان الحرف وراء حرف الألف، فبنبدأ بهذا الشكل كده، انحناء تقوس، وأنزل تاني وأصعد أيضا بالشكل المناسب ليا. أحيانا يكون قصير الحرف عشان بنحط حرف من فوق فيكون التركيب صحيح، زي مثلا لو كتبنا مثلا حارس، فكناحية جمالية بنخلي الألف قصير ونحط الراء كده أعلى، ونكتب مثلا السين. فيعني بيكون المقصود هنا عدم إطالة حرف الألف عشان نضع عليه حرف الراء. نيجي بعد كده، إذا أتى بعد حرف الجيم أو الحاء أو الخاء، إذا أتى بعدهم حرف الباء، خدنا حرف الباء فبنكتب اتصال بحرف الباء. وزي ما قلنا في يعني طريقتين بالنسبة لحرف الباء، ممكن يكتب على السطر بمسافة قليلة،
ممكن نعملها كده، ممكن نلف للداخل زي ما قلنا، زي كلمة حب أو حب بالطريقة دي. وممكن يكتب يعني بشكل طويل شوية، ينزل تحت السطر. نقرب بس الصورة عشان يبان، صغرها شوية عشان عملية النزول تبان شوية. هنا مثلا وطبعا زي ما قلنا في حرف الباء بيبقى فيه سرعة متوسطة أو مناسبة لأعصابك، فبيكون فيها الحرف بيكتب بشكل سلس، ما يكونش فيه صعوبة يعني. فهنا برضو ممكن نكتب كلمة حب أو حب بهذا الشكل إنها تنزل عن السطر. طبعا النزول ممكن يزيد شوية أو يقل، مفيش مشكلة يعني، بس بيكون بالشكلين دول يعني. نكتبهم إذا أتى بعدها سنتين أو 3 أسنان، هي أيضا نفس الشكل كده. يعني مفيش تغير كبير، هي نفس الشيء مفيش. بس احنا كتدريب طبعا، لأن الطريقة دي هي المناسبة لإعادة الكتابة أو الحروف السابق دراستها أكثر من مرة يعني. فإحنا لما بنعيد الحروف السابقة بنتمرن عليها زيادة وكده، يعني زي كلمة حيث أو كلمة حبيب. ممكن نكتب كلمة حبيب نفس المبدأ، سنة صغيرة سنة كبيرة، طبعا خدناها الدرس اللي فات. بعض المسافات الطويلة دي تلاحظوا ان انا ما بتكلمش فيها، تحتاج يعني مش هنقول يعني الى كتم نفس شوية، يعني لحظات بس، عشان يعني عملية التنفس في المسافات الطويلة دي ممكن يحصل فيه اهتزاز مع حركة يعني الرئتين وكده والتنفس، فبيحصل يعني صعود أو ارتجاف شوية. يعني دي من المعلومات اللي أغلب الإخوة يعني ممكن يلاحظوها أثناء الكتابة، إن في الكشيدة أو المسافات الطويلة في نفس الفترة اللي أنا بعمل فيها الامتداد ده أحاول أكتم نفسي حتى يكون يعني الجزء ده ما فيهوش أي ارتجاف، يكون فيه مرونة وسلاسة بدون أي انكسارات. هنا زي ما قلنا ممكن يكون كلمة حبيب. نأتي بعد كده لكتابة الحرف في وسط الكلام مع حرف سابق. مثلا الجيم هي نفسها أو الباء، نبدأ بالترتيب. حرف الباء بننزل كده بتقوس زي الثلاث نقاط اللي احنا خدناها في خط الرقعة، كنا بنكتبها كده يعني أكبر شوية، بس هنا على كبير. وبعدين لو نفتكر حتى في الرقعة كنا بنكتبها كده ونرجع في نفس الخط، يكون في يعني توازي في النزول يعني بندخل في الخط اللي احنا نزلنا فيه. هنا يعني بيكون على نهايته وأرجع كده تمام، وأكمل بمسافة هنا نقطتين تقريبا، وأروح نازل أكمل الكلمة يعني تمام بهذا الشكل كده. يعني لو رجعت في الخط كده غلط، ملهاش سن من هنا ومرجعش في الخط نفسه، الطريقة دي كده هيكون غلط. نلاحظ يعني تاني كده من النهاية، وبطلع بزاوية موازية ليها وارجع تاني. الاتساع هنا عندي يزيد تدريجيا وانا نازل. ده اذا كان في وسط الكلام زي كلمة مثلا محمد، ادي الميم. طبعا احنا ما اخدنا الميم حاليا، لكن بس بهذا الشكل. لو تذكرنا يعني مثلا بس نكملها بس لحظة ونقول كلمة محمد بالرقعة
كنا بنكتب كده الميم، تمام، وارجع في نفس الخط كده. يعني في جزء بيكون راجع في الجزء اللي انا نزلت فيه ده، في جزء راجع فيه بالنسبة لحرف الحاء. هنا مفيش رجوع، يعني هنا تقابل السن ده، الجزء ده نهاية الميم يبدأ بداية جديدة مع حرف الحاء. واضح طبعا الكلام ده. هنكتبها مرة أخرى، الميم مثلا مع الحاء كده، تمام، سن هنا ضعيف، وبعدين أطلع موازي، وبعدين إن شاء الله ما ناخد الكلمات يعني هنشرح العملية دي، أو عملية التركيب والتوازي والمواضيع دي يعني. بس خلينا نركز على الجزء اللي هو تقابل حرف الحاء إذا كان في وسط الكلام مع الحروف الأخرى. مثلا زي كلمة يحب، فهنا هتكون، لأن الباء والتاء والثاء يعني احنا قلنا في بداية الكلام هي كلها واحدة، فهنكتب كده. ده بالنسبة للوسط. نشوف بعد كده في نهاية الكلام متصل، هي نفس الرأس في النهاية متصل، نفس الجزء مثلا كده، وارجع تاني وانزل. يعني نلاحظ بقى الانحناء بيكون ايه بهذا الشكل، بيضاوي دائري مثلا، ياء باء تاء، أي يعني أي جزء من كلمة يعني، تمام. ده إذا كان في النهاية منفصل. الانحناء ده بقى ليه عدة أشكال، يعني على حسب ما أنت شايف، ممكن يعني يطلع كده، يعني ممكن نكتبها بشكل تاني أهي، يعني على حسب شكل الكلمة في الجملة أو التركيب وما يتناسب معه يعني. الأغلب طبعا الشكل المشهور أو المعروف اللي احنا كتبناه في الأول هو ده. هو بينزل تقريبا بزاوية 45 كده، الزاوية دي 45. بعد كده عندنا اللي هو في النهاية منفصل، نفس خط الرقعة كده، نقطتين وأنزل، ونفس الانحناء ده، تمام. في برضه نزول من هنا نقطتين، ما نزلش بشكل مباشر، يعني من الأخطاء الشائعة ممكن حد يعمل كده ويروح نازل مثلا من هنا كده، يعني في بين كل حرف وحرف مسافة كده. والنهاية ضعيفة، ما تكونش عريضة، الجزء ده الأخير طبعا دي غلط. ده بالنسبة للجيم أو الحاء أو الخاء في بداية ووسط الكلام. طبعا الحروف مش كتير، يعني لأن احنا هناخد مع يعني زي ما اتفقنا بناخد الحروف مع السابق، مع اللي درسناه قبل كده، مش يعني مش عايز أعطيكم يعني الحرف مع الحروف يعني اللي لسه ما اتدربناش عليها. فالطريقة دي بتكون أفضل في التدريب، عشان يعني ما يحصلش لخبطة في يعني أو صعوبة في التدريب يعني. فنكتفي يعني بهذا القدر. وإن شاء الله طبعا هو احنا عارفين طبعا الحرف ده قبل ما نختم، بس في حروف اللي هي يعني بالنسبة للرأس ده اللي هو في بداية الكلام، قلنا مع الراء مثلا أو الميم أو الهاء. يعني مثلا لو هكتب راء كده، هكتب الرأس دي، مش هكتب دي،
دي ليها الحروف زي ما قلنا الصاعدة، نفس المبدأ اللي أخدناه في خط الرقعة. إن شاء الله طبعا اللي حضر دورة الرقعة هيكون فاكر المواضيع دي كلها، عشان ما يحصلش يعني كده. الهاء مثلا، عندنا مثلا الميم، سواء الميم في البداية أو يعني سواء في الوسط أو في آخر الكلام، برضو نفس الرأس دي. وطبعا إذا كان وراها جيم أو حاء أو خاء، زي كلمة حج مثلا، يبقى الراء والهاء والميم والحاء إذا كانت في وسط أو آخر الكلام. ده بالنسبة للشكل رأس حرف الجيم أو الحاء أو الخاء. فإن شاء الله يعني يكون سهل ونتدرب عليه. لو في أي تدريبات إن شاء الله بنشوفها ونصحح مع بعض إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.